بابي ولد اختي، هيا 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 هيا، فرحني فرحني. والله الا داو معاك، جبد داو حكيمي في واحد داو معاك اصاحبي، يعني فهمتي، يعني هنا كاينه شي واش لعيبه. كدوي نيتك؟ والله حتى كندوي من نيتي. مصر باقي خارجين كيحتفلوا. باش كيختلفوا؟ حيتاش ربحوا اول مرة في كاس العالم. عادي، من حقهم. وتاهلوا. خلي بنادم يفرح. دور 16. اش بغيتي؟ باقيين خارجين، باقيين خارجين. لا مازال. باقيين خارجين بزاف، ما تيقتينيش. كون دابا صاحبي الصهد هذا وجبتي حطيتي لينا هاد خونا هذا صاحبي، وحق الله ياك خاسر عليه فاز. شافريته من الدار. كون خليتيها سميتو عارف شارجم كافي. وما حنا ما نديروش الديكور اصاحبي. décoration. ايه، ضو هذا راه ضو. تريح. ضو. ويلي على اذاعة. طلعوا علينا. اللي كدير اذاعة. طلعوا علينا، يقول لك. contre la France، مبابي ولد اختي، حنا خوالك يا انت ولد اختي مبابي، فرحني فرحني، قلوبنا معلقه معاك ولد اختنا، يا ça fait plaisir ولد اختنا، ايا مبابي خويا. ما يسالوكش. يا ما يسالوني، انا نشجع ولد اختي، هو بروحه قال لي انت خالي تشجعني، نشجع براني؟ نشجع ولد اختي، صدقه في المقربين. خويا مبابي ولد اختي، هيا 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 هيا، فرحني فرحني، اللي تاكل عليك وعلى ربي. هو ولد اختو هو. كيجي من العائله. كيجي من باينة. العائلة. كاين شي صله رحم. كيشبه ليه. كاين واحد الشبه، فهمتي، السموريه. راه هاد المشجع الجزائري راه ملي بدا كاس العالم هو حاضينا غير حنا. وغتجبد المغرب، غتجبد الارقام اصاحبي، كعرف جبد المغرب، فهمتي. ولكن واش كيجي باش نعرفوا كيفاش نهضروا معاه زعما، واش كيجي؟ اش كيقول لي؟ خاف لا تعايرو ويقول لك شي حاجه. وحنا راه عندنا علاقة زوينة مع مبابي، راه تعرف بغض النظر على غادي نواجهوا فرنسا، ولكن حنا عندنا معاه علاقة راه حق زوينه. في اخبارك راه مبابي عنده اصول جزائريه، راه بصح والله. لا، راه كاميرون. كاميرون عنده اصول حتى جزائريه. والله الا داو معاك، جبد هو حكيمي في واحد داو معاك اصاحبي، يعني فهمتي، يعني هنا كاينه شي واش لعيبه. كدوي نيتك؟ والله حتى كندوي من نيتي. دابا واش عارف ولا ما عارفاش؟ انت راه كاميرون يا صاحبي. كاميرون وكاين حتى اصول جزائرية صاحبي. ولا كنشرحوا ليه، والله ما نكذب عليك، تجبدها قالها في واحد اللعيبه. دابا انت المصدر ديالك غير التصريح ديال حكيمي؟ هو قالها. الخوت اكدوا لنا هذه المعلومة الصحيحه. اللي عارف شي قالها. حاجه، انا اللي عارفه انا الكاميروني كاينه بعدا. كاميرون كاينه. هاكاك، كون ما كنتيش الكاميرون نجبد لك لا، الفيديو لا، لا، دابا لا، ندخله لا، في المونتاج. لا. نهار داير زيارة وهذا وتصريحات هذاك معروف. اللون شنو هذاك؟ من اصول كاميرونيه، اما اصول برونزا راه باينة من الاصول الافريقيه، السيد كحل. قول الله حتى كدوي بصح. وحق الله الا كندوي بصح. دابا انت وقع اول مرة غتسمعها. والله حتى اول مرة كنسمعها. والله الا بصح. واقسم لكم بالله راه ماشي حيتاش كندير فيديو ولا شي حاجه، انا كنحلف دابا بالله. دابا نوريك الفيديو من بعد نوريك، هو قالها براسو، يعني هنا خونا راه بحال والو. انا المهم راه réaction والله حتى بصح اول مرة كنسمعها. راه عرفتك اول مرة داكشي اللي يجي يدير عاد الضحكة بشكل. المهم هذه الهضرة الاخرى ديالك. هذا غنوريك اصاحبي، بنادم عارف هاد القضية، يعني انت صاحبي متبع العالم ديال الكره وفالت لك plan. وانا دابا الواعره هي اللي قالوا لك راه شي راه ما كاينش. دابا بلاتي، فاش عيطوا مبابي مع حكيمي وداروا معاهم واحد اللقاء، ما تفرجتيش؟ تفرجت فيه في فرنسا في واحد l'émission ديال ياك. والاماره فاش قال ليه ها هو صاحبك الا كان شي tacle تدخل عليه، قال لي ما نعقلش عليه، قال لي ندخل عليه. كانوا كيديروا français. français. لا، أنا عندي مع l'anglais. إيوا، اسمع، طالياني. لا، l'anglais، انا l'anglais. صافي. وكانوا كيهضروا ب l'anglais انا نمشي معاك. اسمح لي. français ماشي ما كنفهمهاش، ولكن ما جات شوية انا في l'anglais، هادشي علاش. صافي، المهم ندوزو وهاد تعرف القضيه. ولاد الجزائريين انت. وهاد القضية نرجعوا ليها. دابا كيقول لي ولد اختي حيتاش كيجي. وكاين شي لعيبة تما. وراه اللي غيقول هادي ديالك حتى غيقول الثاني، راه صافي. هي كاينه شي حاجه. واخا نشوفوا هادي. bon، جيت ندير فيديو هنا باش نشجع خوتي وحبابي، parce que عندي حبابي بزاف في اسكتلند، يا كنا بكري نخدموا معاهم العجين، يا وخدمت معاهم الحسن في المحل، يا تحياتنا لكم اسكتلند. جاري، الى ربحاتك اسكتلند انا au moins ربحني ميسي، يا تاريخ نتاعك دايرة في bibliothèque ميسي، تاريخ كاع تاعك، تاريخ كرة القدم تاع العرب دايرة في bibliothèque ميسي. ما ربحتني الارجنتين، ما ربحتنيش ب grand score، يا بس على اسكتلند خويا الى ربحتك ما تقعدش، انا غادي نشرك عليك. oui اسكتلند، الله يحفظكم اسكتلند، تحية اسكتلند خويا، I love you اسكتلند. ترى واصلين لواحد الدرجة ديال الحقد وديال المرض راه ما تصوراش. دابا شنو بغيتنا نديرو في هذا الفيديو هذا؟ دابا هذا مشجع جزائري، المهم معروف عندهم ولا الله اعلم، كيرياكتي بزاف على المقابلات ديال المغرب، فمحد الحمد لله المغرب كينتصر هو كيزيد يحماق. وباش تعرف هذا السيد ما عندوش انتماء، اي منتخب كيلعب ضدنا كيولي كيبغي ذاك المنتخب وكتولي عنده ما علاقة ثقافية ومرجعيه وتاريخية فهمت. وراه يعني صراحة يعني هذه الجماهير الجزائرية، وسمحوا لي هذا الوصف هذا اللي هما للاعلام وسير حتى هي كيجيني عقليتهم وتفكيرهم محدود، يعني تقدر تنتقدني مثلا، ولكن واحد النقد اللي شوية كيتقبلوا الدماغ. انا كنشوف بعدا تولد واحد الحقد مورا السوشيال ميديا، فهمتي. اما فاش كيجي الواقع راه حاجة اخرى، كتلاقى مع جزائري بخير، فهمتي. السوشيال ميديا ولد خالد تما مصر تولات واحد الكره مؤخرا، تما مصر باقي مصر باقي خارجين كيحتفلوا. باش كيحتفلوا؟ حيتاش ربحوا اول مرة في كاس العالم، هادي من حقهم وتاهلوا. خلي بنادم يفرح دور 16 شواتي باقيين خارجين لا مازال باقيين خارجين بزاف، ما تيقتينيش. لا انا غنبين لك في المونتاج ماشي مشكل، خليهم اسيدي يفرح اسيدي. اول مرة غادي انجاز عالمي بالنسبة ليه هو، شنو يفرح مع راسه. ايوا علاش حنا ما خرجناش درنا ديك حنا مولفين شوية. ايوا راه هادشي اللي دوينا عليه، voilà هما ما مولفينش، جديد عليهم هادشي. خلي بنادم يفرح اصاحبي. حتى في مونديال قطر ما خرجتيش. اكيد. ايوا خلي بنادم يفرح شوية. شوية حتى بنادم يشوفونا نتفرجوا فيديو يقولك عاوتاني واه مغاربة ثاني مطلعين. بابي من الجزائر، من النرويج. باقي ما بغاتيش تدخل لك دابا الجملة ونكذب عليك اخويا، انا ما غنجبد لك الفيديو غادي تشد. كون دابا صاحبي الصهد هذا وجبتي حطيتي لينا هاد خونا هذا صاحبي وحق الله. سير شوف واش غيقول ثاني. غادي نشوف لي البحر هاد الصيف في la Hollande خويا، والله لا راه بغا يعرضوا فيا خوتي في la Hollande. عاد الشاشره قالوا لي روح لامستردام يا ما كنتش عارفكم كيما هاك la Hollande خويا، نتوما حاجة كبيرة راكم تعطوها قتله خويا. ان شاء الله نجي نصيف عندكم la Hollande. والله جوارين ما تنسوش غدوه 3 تاع الصباح، ما تنسوش الله يفتح عليكم. غادي الناس اليوم خدامه، غدوه ان شاء الله تفرجوا في بلاصتنا وغدوه عطونا النتيجة. la Hollande والله. يلاه اللي قلنا يلا كاع الدول دار عليهم، كاع الدول دار عليهم. راه ملي بدا ال coupe du monde هو غادي في الطريق هادي. هذا راه فات داك وليد غير عاقل. دابا كاينين جوج تعرفوا عندنا واش كيديروها بالعاني ولا شي. دابا من عرفتي السمية ديالو يعني وصل هو المبتغى ديالو هو، فهمتي، الغير العاقل. حفظتي لي سميه وعرفتيه صافي هو وصل داكشي اللي بغا. وراه ملي قلتو انا عطيتيه واحد وكاين بلاتي، ملي قلتو انا وعرفتيه انت في البلاصة راه زاد وصل المبتغى. لا قلت لك راه وصلنا حنا، راه بديك الهضرة على المغرب راه وصلنا انا وياك والاخر كامل. نعاودها دابا ملي عرفتو انا وقلتو لك وعرفتي انت في البلاصة زاد وصل المبتغى. باش عرفتو انا في البلاصة، انا سمعت السمية والكنية قلت لك وليد غير عاقل. باش تعرف وليد انت كتعرفيه في الشوفان السمية انا كاع ما عرفتهاش. في الشوفان وصفوني لك. انا نشوف نعرف وليد راه ما عرفتش. الله العظيم. والصراحة شوف شي هاد الخوتنا هادو اللي حدانا مونسينا. كاين ما كاينش الملل، كاين واحد l'ambiance هادشي مونسين، يعني واحد الكوميديا الصراحة. راه شوف انا بعدا كضحكوني ومن القلب كنضحك من القلب، ماشي زعما ديك اللعبة استهزاء ولا، يعني من القلب كنضحك. دابا انت بصراحة فاش كانوا لاعبين كنتي تشجعهم ولا كنت بحال خونا كتشجع الفرق؟ لا انا الجزائر ما كنشجعهاش، ولكن ما كان مثلا الجزائر مع الارجنتين الارجنتين هكاك، ولكن ما كنقولش شي حاجة اللي ماشي منطقية. مع اي منتخب كنت كتشجع المنتخب اللي ضد؟ لا انا الجزائر ما كنشجعهاش بتاتا. ما فهمتيش، كاين فرق ما بين ما كنشجعش كاع كنتفرج وما بين كنشجع المنتخب اللي لعب ضد. لا ما كنتسوقش انا بالراس ما يديروا اللي بغاو، غير لا. وانا قلت لك حيت الارجنتين انا كتعجبني، كاين ميسي انا من عشاق ميسي، c'est normal. انا ملي كنقول لك مثلا تلعب مع شي منتخب واحد اخر انا ما عندي به حتى شي صله، دبر راسهم ما نتسوقش لهم. وحتى مثلا ملي كيخسروا ولا كذا ما كنبقاش داك حتى الا كان شي انتقاد كيكون بناء. بحالاش؟ بحال مثلا كيقول لك اودي حنا غادي نديو كاس العالم وغادي نشوفوها في النهاية ديال الفيديو، نقول لهم انتم غادي نديو كاس العالم وخسرتوا مع السويد. هذا نقد. وما كاينش انني كنشجع انا سولتك المنتخب زعما الاخر. حتى التشجيع ما خاصوش يكون normal. المهم انا راه مصر ما كنشجعهاش. لا كنشجع اخويا انا. لا. ما عندك شي، ما كيأثرش ليا ال social media كره. انا كيعجبني ابو تريكه. شخصا هف. ولكن كمنتخب ما حدو كيدربوا داك المدرب. ولاش انا على قبل حسام المدرب؟ حسن سميتو ولا؟ علاش على قبل المدرب؟ وهو ما اللعابه ديالهم بكايه. راه هذه هي المشكلة اللي وقع العرب بحال هكا صاحبي، العرب عندنا ما متفقينش. وشنو دابا نشجع انا كنشجع الاردن، انا كنشجع الاردن، كنشجع العراق. وبلاتي شنو اللي خلاك اللي خلاك ما تبقاش تشجع مصر؟ انا قلت لك شنو هو هذيك الكره اللي كتشوف في ال social media. لا انا كنشوف التصريحات ديال المدرب ديالهم اللي كان عندنا هنا في المغرب. انا عطيتك انايا علاش شخص واحد غيأثر عليا؟ هو راه شخص، راه ورا منطقة من الفني والتقني ديال المنتخب. راه ما تنساش راه الاتحاد المصري راه كان دار واحد البلاغ وقدم فيه اعتذار التصريحات اللي كان دار هو ملي كان هنا. انا غنجاوبك، ولكن انا بالنسبة لي اعتذار غير كافي، خاص تقدم الاستقالة ديالو. انا سيدي غادي نشجع مصر على قبل الشعب ديالها، على قبل الجمهور ديالها، ماشي على قبل المدرب. المدرب غيجي غيمشي واحد اخر وغيجي واحد اخر وغادا. ما كنشجعش مصر، انا كنشجع مصر. صح، انت راه كتشبه، انت راه قالوا لك كنا درنا شحال هذه واحد الفيديو رياكتينا به على الماتش ديال مصر والرجاء، وقالوا لي كيشبه محمد صلاح. لا علاقة، انا بحيت مشى هكاك حس باقي ما حسن نهار حسن غادي نبارك من تما هو عزيز عليه مصر، قالوا لي كيشبه محمد صلاح. لا كندوي على العروبة وعلى البلد مسلم. ندوزو سير. فان دايك تاع هولندا، حشومه عليك يا صاحبي، حشومه عليك، بهدلتنا اخويا، يا راك بايعها، راك بايعها اللقجع، يا ما تطلعش مع ال défenseur، حشومه حشومه اخويا، بهدلتنا بايت ساهر رانا، يا فان دايك راك بايعها، الماتش مبيوع خوتي، براس مال الماتش مبيوع. يا يلا وصلوا لكاس العالم. شنو هي الفيحة؟ ها شنو هي الفيحة؟ انا مشيت الماتش مبيوع. راه شوف هو شلا هضره كيقولها ما كتدخلش ليا راسي، ما كنفهمها ما كنستوعبها، ولكن تشوف المنطقة صاحبي، تشوف فين وصلوا. ماتش مبيوع فين وصل؟ 2026 كيدوي على راسو، دوي على هذا Coupe du monde، كلشي هذا راه كيدوي على هذا هنا. فين وصلوا قلتي؟ وفين وصلوا على الاخر تا هو فين اش قال هذاك الغير العاقل، وكلهم كلهم كلهم هذاك الغير العاقل هذاك راه قال شي حوايج راه تا هما فين يبان هذا. لا كاينين مراض فهمتي، وانت كلهم لا ما سبقاش عليهم اصاحبي، كلهم اخويا اغلبيتهم. اغلبيتهم دابا هذا المشجع هذا راه بادي معانا، غادي معانا تا هو، غادي معانا، هو غادي معانا، حنا كنربحو مزيان. هو غادي معانا دابا راه كيتسناو هذا الشعب الجزائري، كيتسناو في الماتش ديال فرنسا اكثر ما كانوا كيتسناو الماتش ديال المباراة ديالهم مع الارجنتين. ما كننساش فرنسا هاد المرة راه نصها كاع نصها الجزائري، وسمعوها الجزائريين، شي الا ربحنا فرنسا غنديو كاس العالم، على العقل ولا هاد القضية. الا ربحنا فرنسا غنديو كاس العالم. لا غنحيد الميكرو غنمشي حتى الله يديك اصاحبي. لا راه بلا ما تحيدي، راه بلوتوث، يعني واخا تقدر تنوض ما كاينش الخيط زعما، ولكن علاش ما غنربحوش فرنسا؟ علاش اخويا؟ شنو تتولي كدير بحالهم تتشاي؟ علاش؟ غندوي صافي دازتي فرنسا واخا مرشحة الاولى، ولكن ما تيعنيش انه صافي دازتي طق. بلاتي غنمشيو وحده بوحده. زيد دقه دقه، زيد فرنسا زيد واش مرشحة بقوة؟ دي كاس العالم هي الاولى كاع نقول احسن. شوف عتبليت غندير واحد اللعب، اقول لي لا واش مرشحة بقوة باش دي كاس العالم؟ معظم المحللين العالميين في الاتجاه الرياضي في بقاع العالم مرشحين فرنسا دي كاس العالم ولا لا؟ زيد فرنسا منتخب قوي ولا لا؟ نفس الحاجة كيعاودها بشكل اخر، حتى راه فهمنا هادشي. حيت هادشي ولا فهمتيه غتفهمها باللي احنا الا وقفنا هذا المنتخب اللي فيه هاد الصفات كاملة ما غتقدرش تخلعنا لا اسبانيا اللي قدروا نتلاقاو معاه الا ربحت البرتغال، ياك، وما غتخلعناش من غير فرنسا الارجنتين. الا تلاقات الارجنتين وفرنسا منطق كره، لا الارجنتين واسبانيا. المنطق ديال الكره ما تيعرفش هادشي، ما خاصك تونس ربحات فرنسا والمنطق ديال الكره نخسروا حنا. بلاتي تونس ربحات فرنسا في قطر ولا لا؟ دات شي coupe وصلت finale؟ لا. السعودية ربحات شكون عاوتاني؟ الارجنتين. الارجنتين هذيك ادوار اقصائيه هذيك. لا ماشي دور اقصائي، دور مجموعات، دور مجموعات عندها حسابات بوحدها. هذه في التاريخ ديال الكره، هذا المنطق، بدليل ان الارجنتين امام السعودية في اولى الماتش ديالها خسرته، ولكن الارجنتين في الادوار الاقصائية ما خسرت حتى ماتش، كتوقع عادي. راه البرازيل كانت مفاجاة. ما كانتش مفاجاة بالنسبة لي انايا. انت كنت مرشح البرازيل على النرويج. النرويج كنت كنقول هي اللي غتربح. دابا النرويج احسن من البرازيل. واخا قول لنا دابا النرويج غتلعب مع الانجليز، شكون غيربح؟ لا هذا ما صعيب، هذا ما صعيب. لا قول شكون غيربح. والانجليز راه اقوى من البرازيل. دابا غنقول شكون غادي يربح. هذا غيبقى ما صعيب. عرفتي علاش شنو باغي نقول دابا؟ علاش انت تعطلتي في الجواب؟ عرفتيني شنو باغي نقول انا؟ لا والله ما عرفتش غادي تقول، ولكن نشرح لك. ماتش البرازيل والنرويج كنت شوية مرشح كفه عند النرويج حكم اللعابه وديك كاع. ما كايناش هذه اصاحبي. لا انا الشوفه ديالي، ولكن الانجليز كتختلف عندها. علاش مرشح هاد النرويج؟ شنو هي الحاجة اللي بانت لك في النرويج اللي خلاتك ترشح على البرازيل؟ البرازيل بالنسبة لي هاد الكاس العالم ما كانش مقنعة بالنسبة لي انايا، والنرويج العكس ديالها كنحس بها بحال داك الحصان الاسود. شحال من واحد جبد النرويج كنحس بها غتمشي بعيد في هاد البطولة. البرازيل ما كانش مقنعة بالنسبة لي، ما كانش مقنعة. يلاه كتلعب على الاظهير راه فين، المهم بزاف الحوايج عندهم مشاكل بزاف، الدفاع وشحال من حاجة. البرازيل منتخب قوي، منتخب كان مرشح. انت كنت مرشحوك لكاس العالم يدي la coupe. قلت لك انا شوف غتفهمني. انا كنقول البرازيل من بين ياك المنتخبات المرشحه باش دي كاس العالم voilà، يعني ولكن اكثرهم درجه هو فرنسا. انا كنقول كاينه فرنسا مثلا في ال top هي الاولى، نقدر نتبعها اسبانيا، نتبعها البرازيل، ولكن ال parcours اللي درنا حنا كمنتخب وطني مغربي والاندية اللي تواجه حقها، هولندا حتى هي كانت مرشحة من ضمن 8 الاوائل انها دي كاس العالم، ولكن 8 الاوائل 8 الاوائل ولكن داكشي اللي درنا حنا امام هولندا والظهور الاول قدام البرازيل خلاني نتوقع ان الماتش اللي غادي يكون مع فرنسا صعيب ما ساهلش، ولكن قادرين نربحوه، ولا ربحناه غنديو اللقب، حيت اللي غيوقف فرنسا غيوقف اي منتخب غيجي من وراها. وعقلوا على هذا الفيديو، هو غيبقى بيناتنا. انا عرفت خديت التحدي اللي هو كبير، ولكن الحمد لله قادين به. ونزيدك كنتمنى نربحوا فرنسا باش نوصلوا هاد اللعيبة اللي قلتي، واخا عرفت التمني فهمناه. راني عارفك انت دابا كدوي غير في كره، فاهم انت غير كره كيختلف على هادشي ديال ربح المنتخب. انا عرفت راه ملي غيبدا الماتش راه غتبغي المنتخب يماركي. انا صدمت فيها هي ماتش مع كندا، ما انا ماتش ما تخيلتوش غيمشي بديك الطريقة. انت كنتي كتختلفوا هذه شوف الماتش ديال كندا حتى واحد ما كان متوقع، حتى واحد ما كان متوقع انه غادي يكون صعيب، ما كنختلفوش فيه. ما عمرك توقع شي ماتش ما كتعرفش شنو كاين، ولكن فهمني، ولكن ما توقعناش غادي نخسروا، توقعنا غنربحوا وفعلا ربحنا. توقعنا مباراة غتكون اسهل بحال المباراة ديال هايتي، حتى هي راه ما توقعناش غتكون صعيبة، ولكن صعبات علينا هايتي. هايتي راه ماركت علينا جوج بيوته، راه ما كاين حتى شي منتخب اللي يقدر دابا يماركيهم علينا في كاس العالم. هذا هي دابا هايتي لعبنا مع هولندا وما ماركاتش علينا جوج بيوته في 90 دقيقة، ما كندوش انا هاد كره بيلانتيات ياك. لعبنا مع البرازيل ما ماركاتش علينا جوج بيوته. هايتي راه المهم كتختلف. لعبنا مع اسكتلندا ما ماركاتش علينا جوج بيوته، ولكن ما تنساش هايتي راه ما لعبش عاوتاني بشكل رئيسية. هايتي راه ماركات بيت وخاسره ومشات تحتفل. علاش؟ اول بيت ديالها بعد 50 سنة ما تاهلاتش، déjà تاهلات وقع مرة يمكن. المهم الشيء اللي غيزيد الطين وبله هو هذا السيد اللي باقي حنا غاديين معاه دابا، قال لك باللي ان الجزائر هادشي قبل ما تقسى الجزائر، قال لك باللي غدي كاس العالم. حنا غادي نشوفوها. شو حنا ال niveau اللي كنهضروا فيه دابا نيت انا وسهيل والمنتخبات والتكتيك والمرشحين، ولكن الصراحة المهم غنسمعوه وغادي نتفاعلوا معكم. Bon السلام عليكم خوتي، هذا ال message l'équipe nationale الفريق الوطني الجزائري، ان شاء الله la coupe du monde في الماريكان اللي اختدوها ولادنا. حنا تاني عندنا جواره وعندنا المسخر الله يبارك، ما يخلعك لا ميسي لا الارجنتين لا يامال لا عمار بوزوار. إليق تعارك خويا شمخ التريكو، وتحية الجزائر ان شاء الله، وراه فيها خير ان شاء الله، والله العظيم لا فيها خير ان شاء الله. الله يوفقكم ويوفقكم والله يقدركم، وتحية l'équipe nationale وتحية الجزائر خويا الراسيتير. يلا يلا دابا انا امتى قلت لك غديو كاس العالم؟ حتى شفت ال niveau والمستوى وقربنا، وحنا دابا راه في دور الثمن، الربوع، حنا في الربوع. وقلت لك الا ربحنا فرنسا، يعني حتى طموحي طموح كيبان لك منطقي بعدا، طموحي بعدا، انا طموحي. شوف واحد داز هو احسن ثالثة في المجموعة ديالو اللي هي الجزائر، داز احسن ثالثة، كون ما كانش هذا القانون ما كانش غادي يدوز اطلاقا. اعلاميا قبل الناس ديال الجزائر قال لك لو كنا في مونديال قطر ما كانش المنتخب الوطني المغربي غادي يوصل. سمعتي هذا ياك؟ سمعت هذا. ها انتم كنتوا معنا دابا في امريكا، فينكم دابا؟ فين؟ مشيتوا. بالنسبة لي المهم هذا عودوا الى الجزائر، لا نريد شيئا. شوف اي واحد كيدوب هاد الحرقة على المنتخب ديالو ما كرهوش يمشي لواحد الادوار متقدمة، و déjà هو خليه يحلم مزيان، حلم اصاحبي، ماش فيها واش غيخلص على شي حاجة، هادي اش فيها ياك. بالنسبة لي انا ايجاز ديال المغرب خلى الحلم ولا حقيقة يعني voilà ولا قريب الواقع ولا شي من 2022 لهنا ما كاين حتى شي منتخب لا افريقي لا عربي كان كينطق ولو كلمة واحدة اعلاميا غيدير اللقب ديال كاس العالم. تحققنا حنايا داك الانجاز التاريخي، يعني حنا زعمناكم تقولوا غير هذه الكلمة اعلاميا، وهذا شرف لينا اكيد نكونوا قدوة لكم رياضيا. واقع هذا واقع، شرف لينا نكونوا قدوة لكم رياضيا، ولكن في نفس الوقت ما تنساوش راسكم شكون نتوما. راه حنا هادشي اللي كنحققوه دابا راه وراه خدمة طويلة وكبيره، راه ما ساهلاش، راه ماشي نتوما يا غنلحقوا وديروا. وحتى الناس اللي كانوا كيشكوا بان الانجاز ديال المنتخب الوطني المغربي كان صدفة، كنعتقد احسن جواب هو مونديال امريكا حاليا. سير اخويا تمتع وتفرج، وشوفنا ال trajet بعدا اللي درنا هو راه اصعب طريق عندنا حنا بعدا، اصعب طريق غاديين ليها وحنا غنوصلوا لل finale. مثلا راه لعبنا مع مجموعة فيها البرازيل واسكتلندا اللي ما ساهلينش، فوق من هادشي كامل تلاقينا مع هولندا، فوق هادشي كامل لعبنا مع كندا امام جنوب افريقيا، راه كانت خصم ضعيف جنوب، يعني كندا راه ربحات بزز، ولكن ضدنا حنايا بحال زرعنا في هذيك ال motivation، يعني كتشوفنا بحال مباراة حياة او موت، يعني كيشوفونا كتولي فيهم الف، يعني بحكم القوة الاعلامية والعالمية والفنية والتكتيكيه، وزيد كمل نقول اللي بغيتي في اطارها الرياضي ان المغرب قوي عالميا. من وراء هادشي كامل كنلقاو قدامنا فرنسا مثلا، سير معايا واخا انت كتختلف معايا في هذه، ولكن مثلا من وراء فرنسا باش تعرف غير الطريق غنلقاو غنطيحوا حنا نقولوا مثلا اسبانيا، مثلا غنلقاو اسبانيا، من وراء اسبانيا غنلقاو الارجنتين باش نديو اللقب. يعني شو المنتخبات اللي لعبنا. وصلتي لل quart de finale وبغيتي تلاقيها مع وراه حتى في الادوار الاقصائية، انت غتقول لي غندور ثاني للمصريين، انت كتجبدني في الادوار الاقصائية راه ما لعبناش مع استراليا، في الادوار الاقصائية ما لعبناش مع سويسرا، انا دزت لك الجزائر. حنا في الادوار الاقصائية راه لعبنا مع هولندا، واش هولندا هي استراليا وهي هذاك هو الماتش اللي حسيت بان شوية المغرب تظلم فيه، هو انه فاش شفت راسي طحنا مع هولندا، هذاك هو اللي حسيت مقارنة مع ومن وراء هولندا ما غاتريكيبيريش، ما غاترتاحش، غتلقى فرنسا، يعني ما غاتستريحش. لعبنا مع كندا، راه الماتشات الاخرين كاملين دازوا صح، راك شي كاو فيردي دارت واحد grand match، السنغال مع بلجيكا راه ما يمكنش، كلهم ولاو ماتشات ديك الساعة صعب، ما بقيتيش تتشكى. هولندا الوحيدة انا شخصيا اللي جاتني بحال واش دابا داز ماتش دابا في نفس الدور الاقصائي حنا لاعبين مع هولندا. لا هنا اش قلت لك تما فين حسينا ايوا راه هذه اللي كنبني علينا الهضرة ديالي، موراها وراه دور مهم هذا، راه هذا من خلاله غادي يعطيك خطوة لقدام. راه دابا بيننا وبين الانجاز اللي حققنا في قطر ماتش واحد، نربحوا فرنسا وصلنا لنفس الرتبة اللي كنا فيها. خرجتنا هي اللي خرجتنا نيت مرة واحدة. لا كاين ماتش كبير. هاد القضية ديال فرنسا غادي نهضروا عليها بتفاصيلها الممله بطبيعة الحال، وغنشوفوا بزاف ديال التفاعل. وكاين بعدا واحد الجزائريين في فرنسا راه من دابا خارجين كيحتفلوا في الشوارع الفرنسية، زعما على اساس فرنسا ربحات. دابا ولاو كلشي فرنسيين وكلهم اشجعوا. انا الا جاتي اشجعوا، حنا ما محتاجينكم في والو، حنا كنطلعوا عليكم. ما ديما كيشجعوا حتى لا هما دابا عاد بالهم اللي كيديروا هكا زعما راه صافي. حتى المنتخب الوطني المغربي اقوى بكثير مما تتصورون وتتخيلون، والحمد لله المسيرة غادا تكمل وغادا تبقى، وغادي نعاودوا نديو ثاني اللقب الافريقي في الكاس الافريقية الجاي، ومنظمين كاس العالم اللي نتوما في التاريخ ديالكم عمركم غتخيلوها ولا غتستوعبوها ولا غتقبلوها. اطلاقا في 2030 لقينا في الحياه. صافي صافي. صافي بارك عليا. مابقاش تفرج في هاد خونا هذا. جعروني. هاد خونا مابقاش جبدوا لينا صاحبي. المهم ما تنساوش تابوناو والاشتراك، راه كاين بزاف ديال المواضيع وبزاف ديال البرامج الرياضية الثقافيه، وكاين بزاف ما يقال. Arrivederci.